شنو الله اسمع خلقه وما الحج يشوفه؟ عنده سؤال. شنو الله خلقه وما يشوفه؟ هذا اي. ثاني سؤال. اي. شنو الله ما خلقه؟ شنو الله ما خلقه؟ اثنين. اثنين هسه. واش دخل نفتهم؟ ابو حامد. عيني. افتهمت الاول؟ شنو الله خلقه وما يشوفه؟ إيه، البشر. لا، خلينا ناخذ الله محمد خلقه الدروب. وما يشوفه. إيه. خلينا نروح. شنو الما ينحرق، ما يحترق، الحيوان ما يحترق؟ حيوان ما يحترق. يحترق. والله احنا والله ما يلا يلا حلو. يا حلو، دي علاقة مبتدئة بلوى. يلا عم جاسم، عم سمير، اي شو حيوان ما يحترق؟ شنو؟ تعالي جاي، لا تروحون. حيوان ما يحترق. لا تروحون. حيوان ما يحترق. شنو الله خلقه وما يشوفه؟ ماكو رب العالمين، اكو واحد يخلق رب العالمين ما يشوفه؟ هو رب العالمين ما يشوف؟ مو ربك جاي؟ لا، الله. ما يشوف. ما يشوف. مو عنده عيون؟ خلي علاقة بالعيال هي.